Moi, j'ai 31, bientôt 43. Attends, mais si t'as 30 ans, Qu'est-ce que le? t'as 30 ans, J'ai 31, bientôt 43. t'as 31, mais Bientôt du coup, 43. mais pourquoi bientôt 43? C'est le calcul. Comme ça, il faut Mais télécharger. le calcul là, c'est 32 après, hein. On est dans la globalisation, la mondialisation. On n'a pas le temps d'attendre 32, 30. Il faut sauter. Ah, et 30, toi, 31, bientôt 43. tu sautes direct à la quarantaine, toi. Hein. It's my birthday. It's my birthday. Ole ole ole. It's my birthday. It's my birthday. 31 عام. 31 عام. يس. وهنا كتبدا أزمة الثلاثينات 31. يس. كاينة أزمة ديال الثلاثينات، وهاد الأزمة فيها ما هو ماتيماتيك سيونتيفيك فيزيك. نبداو به. مثلا هادي من داك الشيء اللي هو أزمة الثلاثينات. وما تقول ليش الرياضة، نو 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 منو كراي. هادي بالشرف. وكاين ألم الظهر والمفاصل، هادو نقدر نقول لك الرياضة، ما عندهمش علاقة بالسن. كاين كذلك الشعر، الشيب، ولكن هذا ماشي مشكل. جورج كلوني شي ستيل شكل عادي عادي ياك. وكاين الصباغة وهذه عادي. ولكن الشعري قرر يبني التيران ديال التنس ياك. دار هنا حفرة وهنا حفرة، وخلى هنا الشبكة، ولاو تيلعبوا التنس. ودابا لاحظت بلي تيبنيو هنا بقعة أرضية، ما عرفتش غيديرو فيها، ولكن هاد الشيء عنده الحل ياك. الو تركيا، شحال الثمن؟ هانية وهادشي إراتي، هادشي وراثي، هادشي نخليوه هكا، خليهم يلعبوا مع راسهم عادي. دابا الفيلم شنو هو؟ الفيلم انه هاد الزغب اللي مشى من هنا ومن هنا هبط، وولات خارجه زغبه من هنا، فهمت السطا؟ ما فهمتش. المهم هادو اثار ازمه الثلاثينات، ما عندك ما دير. وليت كذلك كناكل سميتو داكشي فيجيتاريان بيو، ما عرفت شنو شلايض وما عرفت شنو، ما فهمتش علاش. وليت كنلعب سودوكو، وليت كنلعب شي لعيبات ديال الكبار، ما فهمتش. داما داكشي غريب اجي. وسميتو وليت كنهضر مع الناس، شحال هادي وشحال هادي، كتبان لك بعيده 30 عام. وليت كنصح شي نصائح كنت كنسمعهم من الكبار، وليت انا كنقولهم. داكشي بشكل. وليت كنقول ملي كنت صغير، وملي كنت صغير هادي 30 عام قضيه بعيده. زعما شي حاجات تبدلوا، ضروري تيتبدلوا شي حاجات، وكيبان باللي تبدل، باللي كبرتي. ولكن هذه اللي غنهضر عليها، هاد 30 عام، باش وصلت 30 عام بعدا انا تنقول لكل شي 29 عام، باقي انا في 29 عام، ما عرفتش علاش. ولكن دابا تفرشات القضيه 31 عام. شنو بغيت نقول؟ كاين
واحد الحاجه ولات كتقال ليا منين وصلت 30 عام هي الزواج. خصك تزوج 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 تزوج، في اي موضوع كتدخل خصك تزوج. وكاين واحد الموضوع ما بقاش يتقال ليا اللي هو يوتيوب. درتي يوتيوب تاع 30 عام، كبرتي، هادشي ديال الصغار، كان خصك تبدا بكري ياك. ولكن نقول لك واحد الحاجه مهمه، هي انه لاج غير رقم. دابا حنا ولفنا شي حاجات ما كنديروهمش حيت كبرنا، ما عندهاش علاقه. ما كاينش قانون كيقول لك حيت كبرتي ما خصكش دير هادشي. قانون حنا دايرينو راسنا. الا كبرتي ما خصكش دير هادي وهادي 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 وهادي، ما كايناش هادي. كسر كلشي، هرس كلشي، ودير اللي بغيتي، طونكو ما كدير حتى حاجه خايبه للناس. دير اللي بغيتي تزوج في 60 عام تزوج في 60 عام، بغيتي تزوج في 20 عام تزوج في 20 عام. ما كاينش شي حاجه سميتها اج حابسني، خصني نتزوج في هاد الوقيته. ما كايناش هادي. خصني ندير يوتيوب في هاد الوقيته حيت كبرت، حيت مع شنو، حيت كبرت ما خصنيش ندير اليوتيوب. ما كايناش هادي. لاج رقم بس صافي. وإلا تعاملنا على هذا الاساس غنعيشوا سعداء مزيانين. بغيتي تلعب الرياضه لعبها في 60 عام. علاش حابس راسك حيت انا كبرت؟ لا، ما كايناش هادي. كايناش كبرت في دماغنا، كبرت في تقاليدنا، ولفنا. بحال دابا واحد كبير ما خصوش يلبس هاد اللبسه، واحد ما عرف شنو. ما كايناش هادي. دير اللي بغيتي في اي اج. وانت سنك شنو عندك هنا في عقلك؟ شحال في عقلك؟ انا في عقلي عندي 7 سنين. كله عقلو شحال عنده. انا باقي هذا ما بغاش يزيد، ما كبرش. الجسم كبر، ما كبرش، ما طوالش، ولكن كبر بهادي. ولكن المهم ما نهضروش على الموضوع. المهم كبرنا. والكادو اللي غتعطيوني، خصكم تعطيوني كادو. الكادو اللي غتعطيوني هو انكم تابوناو. لوف يو. الكادو راك عارف، سبسكرايب.